ما يضرب حدا، هم 11 عم يضرب هاي، ما عم يضرب المدنيين. لا يضربهم، يضربهم مذبحين ولاد صغار، قالوا لا تقول لي. هنا؟ اللي حتحوم اليوم هنا؟ يقولون بلا حوت، بلطنا بلط الجريات، احنا بلط بعضنا. أنا جيت عاد تخطمني بيكام مشان اركب بيه، قالوا لي وحد ايش؟ قلت لهم ركبت بيه. انقطعنا عن بعضنا اياهم. خذيتيهم؟ لا ما في شيء. يعني انت شخص تعرفه؟ لو شفته ايه بقى؟ راحت عليه ضيعتها. ما ادري. خايفين عليهم. ان شاء الله. خراب خراب.